نبقى في ذات السياق. وعلى الرغم من ارتفاع وتيرة التلقيح ضد فيروس كورونا عالميا خلال الفترة الماضية، إلا أن القارة العجوز تعاني من تراجع في وتيرة التلقيح مقابل ارتفاع حاد في معدل الإصابات بفيروس كورونا. هذا الأمر الذي أطلق صفارات الإنذار لدى السلطات الصحية، التي تراقب كيف يرتفع عدد الإصابات الجديدة ويتفشى بين الشباب فيروس كورونا بكثافة غير معهودة، سمي بجائحة غير الملقحين. التفاصيل حول جائحة غير الملقحين معك هبة. نعم عبد العزيز، إذا أعلنت فرنسا أن 96% من الإصابات التي سجلت يوم أمس كانت بين أشخاص لم يتلقوا اللقاح المضاد لفيروس كورونا، تزامنا مع تراجع وتيرة التلقيح منذ أواخر الشهر الماضي وتراجع عدد الجرعات الموزعة لكل 100,000 مواطن. هذا وقد كانت الحكومة الفرنسية من أولى الحكومات الأوروبية التي اتخذت حزمة قرارات لتحفيز المواطنين على أخذ اللقاح، من بينها فرض التلقيح الإلزامي على أفراد الطواقم الصحية. وأعلن وزير الصحة الفرنسي أن أكثر من 900 ألف شخص قد سجلوا لتلقي اللقاح بعد خطاب الرئيس إيمانويل ماكرون الذي حذر خلاله من فرض قيود على من لا يحمل شهادة تطعيم. أما في ألمانيا، تراجع المتوسط اليومي للجرعات الموزعة من 950 ألفا الشهر الماضي إلى 600 ألف في الأيام الأخيرة المنصرمة، فمن المنتظر أن تعلن الحكومة هذا الأسبوع عن مجموعة من التدابير التحفيزية للتشجيع على التلقيح. كما تعاني إيطاليا، بولندا وبلجيكا أيضا من انخفاض في وتيرة التلقيح، الأمر الذي دفع السلطات المعنية إلى دراسة سبل جديدة لتحفيز المواطنين والمترددين لأخذ اللقاح، بما في ذلك إلزام الممتنعين وتهديد الرافضين بعقوبات إدارية ومالية. رفض الشعوب لتلقي التطعيم أمر لا يقتصر فقط على أوروبا، ففي القرى المكسيكية يرفض المواطنون تلقي اللقاح المضاد لفيروس كورونا، وبحسب شبكة BBC فإن أحد أسباب خوفهم من تلقي اللقاح هو انتشار المعلومات الخاطئة عنه عبر وسائل التواصل. C'est tout bon. Je vous remets un petit bras.